الستينات ظهر في بريطانيا ثنائي شكله عادي جدا، مفيش أي حاجة في ملامحهم بتقول إنهم خطر، لكن ورا الهدوء الظاهري ده كان في لعبة قايمة على السيطرة والإقناع والتلاعب بالعقول، لعبة انتهت بجرايم مفيش حد في البلد قدر ينساها لحد النهاردة. حكاية النهاردة عن إيان ومايرا اللي جرايمهم فضلت 50 سنة مادة للكتب والأفلام، وهنشوف إزاي ممكن إنسان يغير إنسان تاني بالكامل ويحوله لأداة في إيده. أنا خلود عبد الرزاق، وده شيء من الخوف. سنة 1938 اتولد إيان بريدي في حي فقير في مدينة جلاسكو الإسكتلندية. والدته اسمها مارغريت، كانت بتشتغل نادلة، وادعت إن والد إيان كان صحفي ومات قبل ولادته ب3 شهور، لكن مفيش حاجة تؤكد ده، وإيان ما يعرفش مين أبوه الحقيقي. ظروف أمه المادية كانت صعبة، ونظرة المجتمع وقتها للأمهات العازبات اضطرتها إنها تدي ابنها لأسرة تانية، وكانت أسرة الزوجين ماري وجون سلون واحدة من الأسر الرحيمة اللي احتضنت إيان وربته كأنه واحد من أبنائها، رغم إنهم أسرة متوسطة وبالفعل عندهم 4 أطفال. وبكده إيان بقى عنده لقب أسرة جديد. لكن أمه مارغريت ما تخلتش عنه أبدا، كانت بتزوره من وقت للتاني، لكنه ما عرفش إنها أمه غير لما بقى عنده 12 سنة. إيان من وهو طفل وهو غريب، بيحب الوحدة والانعزال، رغم إن عيلته ادته العناية الكاملة، وده بشهادته هو، إلا إنه خيب ظنهم بسرعة وأثبت إنه طفل غير سوي. كان عصبي جدا، وبتجيله نوبات غضب لأتفه الأسباب، وبيبدأ يصرخ ويضرب راسه في الحيط. ورغم إنه ذكي، إلا إنه كان كسول جدا في المدرسة، ما بيحبش زمايله ولا مدرسينه، وكان بيرفض بشدة الخضوع للقواعد والقوانين. وظهرت عليه ميول عدوانية بدري، كان بيتبسط بتعذيب الناس التانية، وذكر جيرانه ممارساته استادية لما كان بيستمتع بحرق القطط أو إنه يرميها من فوق مرتفعات. وكان كمان بيرجم الكلاب بالحجارة ويقطع رؤوس الطيور والأرانب، وتم اتهامه بالسطو والسرقة، وكانت دي المقدمة لسجل حافل بالإجرام. وأطلق عليه أهل الحي لقب دراكولا من كتر حبه وهو صغير للفرجة على أفلام الرعب. إيان ساب المدرسة نهائياً وهو عنده 15 سنة، واتنقل بين أكتر من مهنة، مرة نادل ومرة تانية صبي جزار. أما عن مستوى علاقاته العاطفية، فكان عنده علاقة مع بنت بس سابته بعد ما رفع سكينة في وشها وهددها بالذبح لأنها خرجت مرة مع ولد تاني. وهو عنده 16 سنة وقف إيان قدام المحكمة متهم ب9 جرايم بين سطو وسرقة وشجار، والقاضي اداه خيارين، إما إن يودوه للإصلاحية أو يحاول إنه يصحح سلوكه ويقومه. فاختار طبعاً الاختيار التاني، ووافق القاضي على إطلاق سراحه بشرط إنه يكون تحت رعاية ورقابة أمه الحقيقية مارغريت. وبكده راح إيان علشان يعيش مع أمه اللي ما كانش شافها لسنين، علشان كانت اتجوزت من بقال اسمه باتريك برادي، واتنقلت علشان تعيش معاه في مدينة مانشستر. وفي مانشستر أخد إيان لقب زوج أمي، فبقى اسمه إيان برادي. وللأسف سلوكه ما اتغيرش كتير، دخل السجن أكتر من مرة بتهم مختلفة، لكن فجأة في حاجة طرقت على تفكيره. وبعد خروجه من السجن للمرة التانية، فاجئ أهله بدخوله أكتر من دورة تعليمية ومهنية، وكان ملتزم بالدراسة ونجح في إنه يحصل على وظيفة في مصنع للكيماويات. ودي كانت قصة حياة إيان قبل ما يبدأ يرتكب أبشع الجرائم. خلينا دلوقتي نروح لشركته في الجرائم دي ونعرف البشاعة اللي حصلت أصلها جاي منين. مايرا هندلي اتولدت في حي فقير في مانشستر سنة 1942، وبرضه والدها ما كانش موجود وما شافتهوش أبداً خلال أول 3 سنين في حياتها. أبوها بوب هندلي كان بيخدم في الحرب، وكان معروف بين زمايله بأنه راجل قوي وعصبي. وبعد ما الحرب خلصت رجع الأب
ويا ريته ما رجع، لأنه واجه صعوبة في الاندماج مرة تانية مع الحياة المدنية، واشتغل في مهن مؤقتة ما كانتش بتجيب دخل كويس، لحد ما بقى مدمن كحول وبقى أعمى، وبقت الخناقات اليومية روتين للعيلة الصغيرة دي. كان بيضرب مراته وبنته بعنف. عيلة مايرا كانت فقيرة جدا، لدرجة إنهم لما جابوا طفلة تانية اللي هي مورين اضطروا إنهم يبعتوا مايرا علشان تعيش مع جدتها. والأب ما اكتفاش إنه يمارس العنف على بنته بس، ده كمان علمها إزاي تكون عنيفة، وكمان كان بيكافئها على ده، وكان شايف إن دي قوة وعايز بنته تبقى قوية زيه. لما مايرا كان عندها 8 سنين رجعت البيت تعيط، سألها باباها عن السبب، فقالت له إن في ولد ضربها. الأب خلع حزامه وهددها إنه هيقطع ظهرها لو ما رجعتش للشارع حالا، وضربت الولد ده. طبعا البنت خافت ورجعت الشارع لحد ما لقت الولد، وبدأت تضربه لحد ما وقعته على الأرض وهو بينزف. ومن اليوم ده محدش اتجرأ إنه يتعرض لها مرة تانية هي أو أختها. الحدث ده كان شبه ما وصفته مايرا إنه كان أول انتصار ليها في حياتها. مايرا ما كانتش بتحصل على أي مدح من أبوها غير لما بتبقى عنيفة ومتنمرة، وأكيد ده كان هيبقى ليه أثر عليها، ومع الوقت بقى ليه أثر عليه هو كمان. والد مايرا اتصاب بسكتة خلته مشلول شلل جزئي، وبنته بقت بتضربه وتشتمه على أتفه الأسباب طول الوقت. ومن الحاجات برضو اللي أثرت في تكوين مايرا النفسي هو موت أعز أصدقائها غرقان. كان ساعتها عندها 13 سنة وانهارت تماما خلال جنازته. الحادثة دي خلتها تميل للتدين وبقت بتروح للكنيسة كتير، وحاولت إنها تعدل من شخصيتها وغيرت شكل هدومها، وبقت بتقرأ أكتر قصص وروايات، وبدأ يبقى في حياتها أصدقاء أكتر. لكن بالرغم من تغيير الشكل الظاهري إلا إن كان في حاجة جواها ما كانتش طبيعية. على حسب اللي قالوه صحابها إن مايرا كانت بتعشق إنها تتفرج على المناظر البشعة اللي معظم الناس بتشمئز منها. مثلا لو سمعت عن حادثة معينة كانت بتجري علشان تشوف المنظر. الحاجة التانية اللي ميزتها في شبابها هي إنها ما كانتش بتقدر تتعاطف مع حد، بس كانت ممثلة شاطرة جدا في إن هي تزيف عواطفها. مايرا اشتغلت أكتر من وظيفة مؤقتة، بس سنة 1961 اشتغلت موظفة على آلة طباعة في معمل للكيماويات، وهنا اتقابلت لأول مرة مع إيان برادي الموظف في نفس المصنع. طبعاً لأن الطيور على أشكالها تقع، فأكيد التقارب اللي بين أبطال حكايتنا النهاردة كان أمر متوقع. إيان وصف اللقاء بينهم بأنه أشبه بانطلاق شرارة بين مخلوقين فرانكنشتاين، بس الشرارة دي ما اشتغلتش بسرعة. مايرا في الأول أعجبت بإيان وبشخصيته الغامضة والخجولة، وقالت ده في مذكراتها رغم إنها كانت مرتبطة بشخص تاني وقتها. لكن الانبهار ده إيان ما تجاوبش ليه بسرعة، واللي بان عليه إنه مش مهتم بيها أصلا، وما تكلمش معاها غير بعد 7 شهور من الشغل مع بعض. وبعد سنة كاملة طلب منها إنهم يخرجوا علشان يتفرجوا على فيلم، وبعد كده كل خروجاتهم تقريبا كانت بنفس الشكل. يروحوا السينما علشان يتفرجوا على أفلام عنيفة ودموية، ويرجعوا لبيت جدة مايرا مع بعض، وكانوا بيشاركوا بعض القراية كمان. إيان كان بيحب القراية جدا، وبيقرأ لفلاسفة مهمين زي سارتر ونيتشه وغيرهم، وده من الحاجات اللي زرعت جواه أكتر فكرة العبثية وعدمية الحياة. وكمان كان بيقرأ عن النازية وهتلر وكتب الجريمة، وخصوصا لو كانت مقترنة بالتعذيب. إيان كان بيقرأ بتركيز شديد جدا وبيهتم بالتفاصيل، وبيحط كمان خطوط تحت الجمل اللي بتعجبه. وعالم إيان ده هو اللي جذب ليه مايرا، وعلى حسب كلام مايرا الاتنين بقوا بيقضوا وقت طويل مع بعض يقروا كتير جدا. وبعد كده قالت إنه خلال شهور خلاني ملحدة وأقنعني بعدم وجود إله، وكان ممكن جدا يقولي إن الأرض مسطحة وإن القمر مصنوع من الجبنة وإن الشمس بتشرق من الغرب، وأنا كنت هصدقه. دي كانت قوته على الإقناع. كل الناس أخدت بالها من التغيرات اللي حصلت لشخصية مايرا، بقت فوضوية، صبغت شعرها، وبقت بتحط مكياج غريب جدا، وشخصيتها اتغيرت تماما. وفي صيف سنة 1963
1966 بدأ شغف إيان بالقتل يتحول لرغبة ملحة. كان وقتها خلاص سيطر على عقل مايرا بالكامل، فبقت بتشاركه الحماس في تنفيذ أي حاجة، وكمان بتصر على إنها تكون شريكة ليه مش بس مساعدة أو متفرجة. وعلشان كده إيان علمها السواقة وحوشوا مبلغ علشان يشتروا عربية تستعملها مايرا في استدراج الضحايا. الراجل ده كان مهووس بفكرة الجريمة الكاملة، الجريمة المثالية اللي بيفلت مرتكبها من العقاب. وفضل شهور طويلة يجمع في أدواته وبذل جهد كبير في تهيئة حبيبته مايرا هاندلي عقلياً وعاطفياً علشان تقبل أفكاره المنحرفة وعلشان تبقى هي الطعم اللي هيستخدمه. الاتنين خططوا لجريمتهم كويس جدا لدرجة انهم كتبوا 30 صفحة حطوا فيها كل النقط والشروط اللي لازم يراعوها ويطبقوها بحذافيرها خلال تنفيذ جرائمهم علشان ما يتقبضش عليهم ابدا. اما في حالة ان لو حصل اي خلل او فشل في خطتهم الجهنمية اتعهدوا على ان محدش فيهم هيسلم التاني للشرطة ابدا ويقتلوا لحد الموت. وفي يوم إيان كان قاعد مع مايرا قال لها إن الحياة دي عبارة عن لعبة، وإن من الأحسن إن الواحد يعيش نمر بدل من إنه يقضي حياته زي الخروف. وبعدين سكت شوية وراح سائلها في حد بتتمني بشدة إنه يموت؟ فكوبته بسرعة صديقي السابق راني، نفسي إنه يموت جدا بس مش عايزاه يموت بسرعة، عايزاه يتعذب ويتعرض للاغتصاب والذل قبل ما يموت. وبكده بقى راني سانكلر الهدف رقم 1 في قائمة إيان لتنفيذ جريمته الكاملة. بدأ يراقبه ويتتبعه أكتر من مرة بس ما نفذش الخطة اللي كان حاططها لقتله، مش علشان خايف أو متردد، ولكن النقط والشروط اللي حطها هو ومايرا ما كانتش تنطبق على راني. وأهم الشروط دي إن ما يكونش فيه أي رابط أو صلة سابقة بينهم وبين الضحية، يعني الضحية لازم تكون عشوائية. ويوم 12 يوليو سنة 1963 قرر إيان إن الوقت جه لتنفيذ جريمته المثالية الأولى. كانت خطته بسيطة جدا، مايرا تركب عربيتها الصغيرة وتلف بيها في شوارع جارتن في مدينة مانشستر، وهو هيبقى وراها على مسافة بالسكوتر بتاعه، وأول ما يشوف ضحية مناسبة هيولع الكشاف بتاع السكوتر كإشارة لمايرا علشان توقف العربية جنب الضحية المستهدفة وتحاول استدراجها. لما الاتنين طلعوا في الشارع علشان يدوروا على الضحية بتاعتهم كانوا بيلفوا في حي فقير مليان بالعمال والكادحين، ومعداش وقت طويل لحد ما لمح إيان بنت صغيرة ماشية على رصيف لوحدها، فولع الكشاف بتاع السكوتر ولكن مايرا ما وقفتش، فجري وراها بسرعة علشان يسألها ما وقفتش ليه. قالت له إنها عارفة البنت دي وإنها جارة لأمها، ولكن فشل المحاولة الأولى ما أحبطهمش وكملوا طريقهم علشان يدوروا على ضحية تانية. خلال مرورهم في شارع فروكسمر لمح إيان بنت تانية ماشية لوحدها وولع الكشاف تاني، لكن المرة دي مايرا ركنت العربية قدام البنت كان اسمها بولين ريد، عندها 16 سنة، من أصدقاء مورين أخت مايرا الصغيرة. البنت كانت راجعة للبيت من النادي، ولما مايرا عرضت عليها إن هي توصلها وافقت على طول وركبت العربية من غير ما تتردد لأنها عارفة مايرا كويس. وقبل ما تتحرك مايرا بالعربية مثلت إنها زعلانة جدا على جوانتي غالي ضيعته الصبح وهي بتتمشى، وبعدين سألت بولين لو تقدر تساعدها في التدوير على الجوانتي ده، فالبنت وافقت وقالت لها إنها مش مستعجلة. أخدتها مايرا على مستنقع سادل وورث اللي موجود على أطراف مدينة مانشستر، مستنقع كله منحدرات صخرية وتلال وطبعا كان منعزل. وقبل ما العربية تقف ظهر إيان فجأة وقدمته مايرا على إنه حبيبها، وقالت لها إنه جه علشان يساعدنا في التدوير على الجوانتي. وبالنسبة بقى للي حصل بعد كده فالحكاية بتختلف. فحسب رواية مايرا إن بولين راحت مع إيان علشان يدوروا على الجوانتي وهي فضلت مستنية في العربية، وبعد نص ساعة إيان رجع لوحده وهو عرقان وبيطلب منها إن هي تيجي معاه بعد ما أخد جاروف من العربية
ومشيوا شوية لحد ما وصلوا لمكان جوه المستنقع. كانت البنت جثة مدبوحة بسكينة، وكان واضح من هدومها إن هي تعرضت للاغتصاب. وإيان حفر قبر البنت، وبعد ما دفنها رجعوا للعربية وحطوا فيها السكوتر بتاع إيان ورجعوا تاني للمدينة. أما رواية إيان بقى إن مايرا كانت حاضرة في مسرح الجريمة وساعدته في تثبيت البنت وانتزاع هدومها واغتصابها، وكانت مبسوطة جدا رغم توسلات البنت المتكررة ليها. ومش كده وبس، دي هي اللي خلته يقتل البنت، لأنه تردد بعد ما عرف إن البنت صاحبة أختها، وتعصب جدا لدرجة إنه ضرب مايرا، لأن كانت أهم شروط جريمته الكاملة إن ما يكونش فيه أي صلة بينهم وبين الضحية. وأثناء ما كان بيضرب مايرا قامت البنت وبدأت تلبس وهي بتعيط، طلبت منهم إن هم ما يأذوهاش. ولما مايرا حست بتردد إيان وإنه ممكن يسيب البنت تمشي، هي اللي بدأت تهاجمها وطعنتها بسكينة صغيرة، وبعدين انهالت عليها بالضرب لحد ما الدم غرق وشها. وهنا إيان ملقاش مهرب غير إنه يذبح البنت. وفي الحقيقة تبدو رواية إيان أقرب للمنطق، علشان مش منطقي إن بولين تروح مع إيان لوحدهم يدوروا على الجوانتي ومايرا تفضل قاعدة في العربية مش بتعمل حاجة. وبرغم نجاح الجريمة الأولى إلا إن إيان ما كانش راضي، وكان حاسس إن مايرا بوظت كل حاجة علشان ما قالتلوش إن هي تعرف الضحية، وده بيخالف قانونهم للجريمة الكاملة. وتاني حاجة إن هي اعترفت له بعدين إنها سرقت عقد البنت، وكمان فلوس وقعت من جيبها، وده برضو بيخالف القوانين بتاعتهم إنهم ما ياخدوش أي حاجة من مسرح الجريمة. لكن فرحتهم بتنفيذ الجريمة الأولى ليهم غطت على غضب إيان بسرعة. وفي الليلة دي قعدوا هما الاتنين في بيت جدة مايرا بيحتفلوا وهم في قمة سعادتهم، لدرجة إن مايرا سألته بلهفة إمتى هنصطاد فريستنا اللي جاية. فتح إيان خريطة مانشستر وقال لها في مكان ما هنا في حد نايم هيكون هو فريستنا اللي جاية. الشخص ده كان جون كالبرايد، طفل عنده 12 سنة من مدينة أشتن أندرلاين في مانشستر. كان بيشتغل في كشك بعد المدرسة، ويوم 23 نوفمبر استدرجوه وعرضت عليه مايرا توصيلة، وبعدين طلبت منه إنه يساعدها علشان تلاقي الجوانتي اللي ضايع منها في مستنقع سادل وورث. وإيان قال له إنه هيكافئه بحاجة حلوة قصاد مساعدته دي. وافق الولد، والسيناريو اتكرر تاني وتم الاعتداء على الولد جنسيا، وبعدين قتلوه بشكل بشع. الأول حاول إيان إنه يذبحه بسكينة مش حادة، ولما فشل خنقوا بحبل ودفنوا جثته سوا. بس بعد اختفاء جون بقى في عملية بحث واسعة شارك فيها آلاف من رجال الشرطة والمتطوعين، لكن ما وصلوش لحاجة. والحملة دي خلت المجرمين حذرين أكتر، فكانت جريمتهم اللي بعدها كانت بعد ده بحوالي سنة، وتحديداً في 16 يونيو سنة 1964. كان الضحية طفل مسكين اسمه كاث بنت عنده 12 سنة. كان في طريقه لبيت جدته واستدرجوه لعربيتهم وخدوه للمستنقع علشان يلاقي نفس المصير. وفي 15 أغسطس سنة 1964 مورين أخت مايرا اتجوزت من شاب اسمه ديفيد سميث، رغم اعتراض مايرا وعائلتها على الجواز ده بسبب السجل الإجرامي الحافل للعريس من سرقة وعنف. وبعد الجواز إيان عزم العروسين على نزهة في الريف، وبعد النزهة دي اتوطدت العلاقة بين ديفيد وإيان. وهنرجع لديفيد تاني وعلاقته بإيان علشان دوره مهم جدا في قضيتنا. يوم 26 ديسمبر سنة 1964 إيان ومايرا عينيهم وقعت على طفلة عندها 10 سنين اسمها ليزلي آن داوني. بس كان القتل بالنسبة لهم بقى حاجة عادية وبقى شيء ممل جدا، وكانوا عايزين متعة أكبر وإشباع أكبر لرغباتهم السادية. علشان كده قرروا المرة دي إنهم ياخدوا الضحية للبيت
ويستمتعوا بتعذيبها أطول وقت ممكن. وعلشان كده مايرا نقلت جدتها لبيت واحدة من قرايبهم وطلبت منها ما ترجعش الليلة دي، وفضلوا يعذبوا في الطفلة المسكينة طول اليوم. جردوها من هدومها وصوروها كتير جدا، واعتدوا عليها جنسيا وجسديا بشكل متكرر. والأكتر من كده إنهم سجلوا عملية تعذيبها وقتلها تسجيل صوتي. وفي اليوم اللي بعديه نقلت مايرا جثة الطفلة للمستنقع ودفنتها في حفرة مش عميقة. بعد يومين من الجريمة وبعد احتفال راس السنة الجديدة سنة 1965 رجعت مايرا جدتها للبيت. وفي نفس الفترة مورين وجوزها ديفيد اتنقلوا لبيت جديد قريب منهم، وبكده تبقى العلاقة توطدت أكتر والزيارات كترت أكتر. وديفيد بقى مسحور بشخصية إيان لدرجة إن مايرا نفسها بدأت تغير منه. وإيان بدأ يدي ديفيد كتب علشان يقراها، وبدأوا يتكلموا عن مشاريع مستقبلية لسرقة بنوك وجرائم تانية. وكانت العلاقة توطدت بينهم لدرجة إن إيان كان عايز يشارك ديفيد في جرائمه. يوم 6 أكتوبر سنة 1965 وصلت مايرا إيان بعربيتها لمحطة السكة الحديد واستنته بره. وبعد دقايق رجع ومعاه شاب عنده 17 سنة اسمه إدوارد إيفنز. استدرجوا من جوه المحطة وقدم له مايرا على إنها أخته، وركبوا العربية ورجعوا للبيت. دخل إيان والشاب لوحدهم أوضة، وبعد فترة خرج إيان وطلب من مايرا تروح تجيب ديفيد جوز أختها. راحت وجابته فعلا وطلبت منه إنه يستنى في المطبخ، وهو فاكر إن إيان عايزه علشان يسهروا مع بعض. وعدت دقايق لحد ما بدأ يسمع صوت صريخ رهيب جاي من الأوضة اللي فيها إيان. وبعدين مايرا راحت لديفيد قالت له تعالى الحق بسرعة ساعد إيان. جري ديفيد فعلا ودخل للأوضة علشان يشوف إيان ماسك بلطة وتحت رجليه شاب بيصرخ بشكل هستيري، وضربوا على راسه أكتر من مرة وبعدين خنقوا بسلك كهرباء. ديفيد كان مرعوب من المنظر. هو فعلا كان عنده سجل إجرامي من السرقة والعنف، لكن ما وصلش أبدا لجرائم دموية بالشكل ده. خلال عملية القتل إيان اتجرح، فطلب من ديفيد إنه يساعد مايرا وياخدوا الجثة للعربية ويروحوا يتخلصوا منها في المستنقع. بس جثة الشاب كانت تقيلة جدا، علشان كده حطها ديفيد في أوضة النوم وقال إنه هيروح للبيت ويرجع بعربية صغيرة علشان ينقلوا فيها الجثة. كانت الساعة حوالي 3 الفجر. دخل ديفيد بيته وهو قلقان وبدأ يرجع. مورين بدأت تزن عليه علشان تعرف إيه اللي حصل، فقال لها كل حاجة شافها في بيت أختها، فطلبت منه إنه يبلغ الشرطة فوراً وحذرته من الرجوع لبيت مايرا علشان ما يقتلهوش. والساعة 6 الصبح خرج ديفيد من بيته وهو معاه شاكوش ومفك، وبدأ يمشي وهو بيتلفت حواليه خايف من إن إيان ومايرا يكونوا مراقبينه. وراح لأقرب كابينة تليفون واتصل بالشرطة وقدم بلاغ كامل بكل حاجة شافها. وخلال ساعة واحدة كانت الشرطة في البيت علشان تفتشه، ولقت الشرطة جثة إيفنز وقبضوا على إيان. إيان قال للشرطة إن هو وإيفنز كانوا سكرانين واتخانقوا والأمور خرجت عن السيطرة، بس هو ما كانش ناوي يقتله. ولكن شهادة ديفيد خلت الشرطة تقتنع إن اللي حصل ما كانش مجرد شجار عرضي، وإن القتل كان مخطط ليه، وإن مايرا ليها يد في اللي حصل. علشان كده تم القبض عليها بعد كام يوم بتهمة المساعدة في ارتكاب جريمة قتل. في الأثناء دي بدأت الشرطة في تفتيش مكثف نبشت خلاله كل شبر في بيت جدة مايرا. في أوضة لقوا كراسة باسم جون كالبرايد، نفس الولد المختفي اللي الشرطة بتدور عليه من 2 سنين. بس إيه اللي جاب كراسته في بيت راجل زي ده؟ فبدأت الشكوك تزيد في إن يكون إيان ومايرا هم المسؤولين عن عمليات الاختفاء التانية اللي حصلت. ومع التحقيقات اكتشفوا إن إيان عنده صندوق مقفول في واحدة من محطات القطر، وبعد ما فتحوا الصندوق ده لقوا شريط صور فوتوغرافية لبنت صغيرة عريانة في وضعيات مختلفة، وفي صورة من الصور دي كان في لجام محطوط على بق الطفلة. وبعد كده
لقوا كمان شريط التسجيل الصوتي للجريمة. والدة الطفلة ليزلي اتعرفت على صور وصوت بنتها على طول، وبعد التدوير أكتر في ماضي المجرمين اكتشف المحققين إن مكانهم المفضل للتنزه كان مستنقع سادل وورث. راحوا بسرعة يفتشوا في المستنقع، وبعد مجهود كبير الشرطة لقت بقايا عظمية للطفلة ليزلي اللي والدتها اتعرفت على الملابس اللي كانت مدفونة معاها وقتها. وبعد أيام لقوا عظم تاني بيعود لجون واللي برضو اتعرفت أمه عليه من ملابسه. وبكده بدأت تتكون عند الشرطة قناعة تامة بأن إيان ومايرا مسؤولين عن معظم حالات الاختفاء اللي اتبلغ عنها في الفترة اللي فاتت. وبسرعة الأخبار اتسربت للصحافة واتعرفت باسم جرائم المستنقع. محاكمة القتلة كانت مشهورة جدا لأن جرائمهم كانت في غاية البشاعة وأثارت غضب الرأي العام لدرجة أن تم وضعهم داخل قفص مقاوم للرصاص داخل قاعة المحكمة، لأنهم كانوا خايفين من أن حد يقتلهم أثناء المحاكمة. وحاول الاتنين التهرب من التهم الموجهة إليهم وأصروا على براءتهم. كل ده خلص لما تم عرض الشريط الصوتي لتعذيب الطفلة ليزلي داخل قاعة المحكمة. صوتهم كان ظاهر في الشريط بوضوح وكان الكل بيتمنى إعدامهم، لكن لسوء الحظ كانت عقوبة الإعدام اتلغت في المملكة المتحدة قبل المحاكمة ب6 شهور بس. علشان كده كان السجن المؤبد هو أقصى عقوبة. قبل النطق بالحكم القاضي قال لإيان أنت شخص بشع لدرجة لا يمكن تخيلها، وحكم عليه ب3 فترات سجن مؤبد. أما مايرا فاعتقد القاضي إنها قابلة للإصلاح لو بعدت عن تأثير إيان، وحكم عليها ب2 مؤبد بس. لكن حتى بعد الحكم البحث في المستنقع موقفش، وبعد سنين من التدوير على أمل العثور على بقايا جثث بولين ريد وكينيث بينت ما لقوش غير بقايا جثة بولين سنة 1987. أما بينت ما لقوش بقايا جثته لحد دلوقتي. وسنة 1985 وبعد 20 سنة اعترفت مايرا أخيراً بأنهم قتلوا 5 أشخاص على أمل أنها تحصل على عفو، وساعدت الشرطة في محاولة البحث عن بقايا الجثث. وعلشان كده تم ترتيب زيارتين للمستنقع، لكن معرفتش تحدد مكان الدفن. أما إيان فكان مستمر في الإنكار ورافض الاعتراف ومصدقش في البداية إن مايرا اعترفت، لكن لما سمع جزء من شريط مسجل باعترافاتها قرر إن هو كمان يعترف، واعترف بقتل 5 أشخاص تانيين الشرطة ما كانش عندهم أي معلومات بيهم. لكن التحقيقات ما وصلتش لأي حاجة بخصوص الجرائم دي، وأنكرت مايرا وجود أي ضحايا تانية. وفي سنة 1985 تم تشخيص إيان بإنه سايكوباتي، وقاموا بتحويله لمصحة عقلية كمل فيها بقية حياته في عزل انفرادي، ولا مرة قدم طلب الحصول على العفو. ده كان بيقول إن ما ينفعش يطلق سراحه أبدا، وعلى مر السنين قدم أكتر من طلب علشان يسمحوله إنه ينهي حياته، لكن تم رفض الطلبات دي. أما مايرا فكان عندها أمل دايما في العفو وقدمت عليه أكتر من مرة، لكن كل الطلبات اترفضت لحد ما ماتت سنة 2002 في السجن. وفي سنة 2017 مات إيان في المصحة بسبب مرض رئوي. ومن الجدير بالذكر إن أثناء محاكمتهم والسنين الأولى من سجنهم إيان كان دايما بيدافع عن مايرا وبيحاول يبين لكل الناس إن هو العقل المدبر لكل حاجة، وإنها ما كانتش غير شاهدة وما شاركتش في القتل. لكن خلال السنوات الأخيرة غير أقواله وقال إن مايرا شاركت في عمليات القتل. ومش بس كده، دي كانت بتستمتع بكل لحظة زيه بالظبط. وده اللي أكد عليه أكتر من محلل نفسي بعد كده، إن مايرا كانت نسخة من إيان، بدليل إن هي اللي كانت كل مرة بتستدرج الضحايا. وبكده تكون خلصت حكاية من أبشع الحكايات عن 2 ما اكتفوش بس بقتل الأطفال، دول كمان كانوا بيعذبوهم بأبشع الطرق علشان يشبعوا رغبة مريضة عندهم. وفي النهاية أخد كل واحد منهم جزاؤه، لأن مفيش جريمة كاملة. كده تبقى حكاية النهاردة خلصت. لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة. مع السلامة.